أحبتي متابعي شبكة صوت الناصرية، رافقناكم خلال شهر رمضان، واليوم نودع هذا الشهر الفضيل ونستقبل عيد الفطر المبارك. أنا وياكم وخلنا نشوف استعدادات مدينة الناصرية، ابقوا ويانا. السلام عليكم، كل عام وانتم بخير. انتم بالف خير وعساكم من عواده ان شاء الله. الله يعيد شلون عليك. نشوف استعدادات عيد الفطر داخل مدينة الناصرية؟ والله تشوف هي شوفة عينك، العالم مستعدة، واغلب الاوقات يعني الوادم تجي لهذا المكان تشوف الترتيب وهاي تستعد الباكر، هي ليلة صباح عيد الفطر المبارك، الوادم تتهاني، واحد يروح القرايب الهاي، والحمد لله والشكر، نسال من الله ان يعيده على الشعب العراقي بصحة وسلامه ان شاء الله. الله موفق ان شاء الله، كل عام وانتم بخير. كل عام وانت بخير وصحة وسلامة إن شاء الله. نهني العالم الإسلامي والشعب العراقي جمعاء بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك. موفقين ان شاء الله. ادري الناصريه مدينة شعر وشعراء وادب. يا الله، يا نسمع منك شيء يا الله. ناهي الزهيري يقول: تبخر نهر روح سلحفاتي الله. وعن دربهم، متى تلحق أرنبهم سلحفاتي، وهم حملة بظهرها بلوكمي. الله. بعد ايش نسمع من عندك؟ وحق فارض علينا الصوم مصال الدهر قطع شبت ارباع، عدد نكبات دهر وياي وصل واحد والصفارة للثريا. الله يعزك، الله يخليك. هاي الكلمات شو من القلب كلش موجوعه، موجوعه مبينة. وبعد احنا موجوعين عراقيين. الله يخليك. كل عام وانتم بخير، موفقين ان شاء الله. شبابنا حبايبي، السلام عليكم. قواكم الله. كل عام وانتم بخير، ايامكم سعيدة بعد عمري، الله يحفظك، الله يسلمك. ان شاء الله استقبال. الحمد لله والشكر، خير وبركة، خير وبركة، الحمد لله والشكر. اشتريت ملابس وهاي الاستعدادات؟ الحمد لله والشكر اشترينا. الله. الكليجه شنو خبرها الكليجه؟ والله الكليجه الحجية جاي تسوي بيها بالبيت. يا الله، والله الله يحفظك. السلام عليكم، اول شيء كل عام وانتم بخير. وانت بالف خير، وعليكم السلام، اهلا وسهلا. نودع هذا الشهر الفضيل ونستقبل عيد الفطر المبارك. اجمل امنية يا حيدر. يا حبيبي استاذ، فاول شيء كل عام وانت بخير، قناتكم موقره، كل عام والشعب العراقي بالف الف خير يا رب، يعيد علينا السنة الكريمة بالف خير وينعاد علينا بالصحة والامان والتهاني والتبريكات. فاحب اهني الشعب العراقي وصاحب المكان والناصري خصوصا، واحب اهني اهلي وناسي وشعبي، وكل عام وانتم والله بألف كل خير. عام والشعب العراقي والشعب المصري بخير، خصوصا مصري يعني عايش هنا، فكل عام يا رب والعراق العظيم بخير وبركة، وكل عام وفودلاند الناصرية بخير. الناصرية بيتكم الثاني والعراق بيتكم الثاني، واهلا وسهلا بك. انت متزوج؟ الحمد لله، عندي ليندا ولوجي. يا الله. وين عائلتك هنا لو؟ لا هسه من مصر. من مصر. إيه. اريدك اليوم تعطيهم شيء تسلم عليهم انت عن طريق الكاميرا. لولو لوجي كل عام وانتم بخير، ام ليندا كل عام وانتم بخير، وينعاد عليكم بخير يا رب. أمنيتي بهذا العيد يرجع الأوضاع سوريا مثل ما هي كانت قبل الأحداث، تمام، ويرجع الأمان ونرجع نحن على سوريا، لأنه بلدنا يعني ما في أغلى منه، تمام. وأمنيتي يعني الزوج اللي بحبه بس مو أكثر. نعم. والدتك عايشين؟ الحمد لله رب العالمين عايشين والحمد لله. ودي لهم أول تهنئة لازم للوالد والوالدة. كل عام وأنتم بخير، للوالد وللوالدة وللأهل وللقرايبين، تمام، ولكل الشعب السوري، كلهم بحبكم كثير، وإن شاء الله السنة الجاية تكونكم هيك بأحلى الأوضاع. أمنيتي بهاي الأمنية ورا شهر رمضان أمن والأمان للشعب العراقي. كل عام والشعب العراقي بألف خير، كل عام وناصريتنا الحبيبة الكريمة بألف خير. أحبتي انتهت جولتنا، انتظرونا وجولة أخرى. كان معكم حيدر الإبراهيمي في مال الله.